هذا الفيديو مميز عن جميع فيديوهاتي السابقة. السبب انه بفيديوهاتي اما بنشتغل على نفسنا او بنشتغل على اللي حوالينا او بنشتغل على بيئتنا علشان نقدر نوصل للي بدنا اياه ونحقق اهدافنا، لكن في هذا الفيديو راح احكي لك اني حققت 4 احلام بالنسبة الي، 4 امنيات كانت بالنسبة الي حلم ومعجزة بدون اي تخطيط وبدون اي جهد وبدون مؤهلات وبدون اي رأس مال حتى. علشان تعرف ايش هم ال4 اشياء وعلشان تعرف كيف قدرت اعمل هذا الشيء، بدي منك تتابع الفيديو من اللحظة الاولى للحظة الاخيرة، وبدي منك في داخلك تنوي انك تطبق اللي راح تسمعه في الفيديو وتمشي عليه خطوة بخطوة علشان بالفعل برضو انت تحقق اللي نفسك فيه. وهسه يلا على الفيديو، يلا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، قبل لا نبدأ في الفيديو بدي أعتذر عن انقطاع السابق اللي كان بسبب سفر مفاجئ، والحمد لله هاي إحنا مع بعض من جديد. في طفولتي عشنا في البيت ظروف مادية صعبة اللي كانت بالفعل صعبة، وعشنا أحداث اللي هي كانت بالنسبة إلي مريرة. هاي الظروف المادية الصعبة جعلتني أشوف الدنيا بشكل آخر، وجعلتني أترجم كل حدث قدامي، وجعلتني شديد الانتباه والملاحظة لكل شيء بمر من أمامي. هاي الحياة المادية الصعبة المريرة جعلتني في المستقبل أتذوق العسل بطعمه الحقيقي. قصة موضوع اليوم بدأت في جيل 14 سنة. في جيل 14 سنة لما بدأت الشلة تبعتي، شلة الأصحاب، تروح على الخيمة علشان تسهر. الخيمة هاي هي مقهى في أرجيلة وشيشة وأمور مثل هاي وتسالي، لكن علشان هي خيمة سقفها خيمة فسميت بالخيمة مش المقهى. في الخيمة كانوا الأصحاب يطلبوا هناك أرجيلة وأمور مثل هيك، وكانت هاي أول لحظة في حياتي بكون أنا والأرجيلة بمسافة قريبة. وكان راس الأرجيلة علشان تدخنوا في الأرجيلة في الخيمة هناك حقه 10 شيكل. طبعا بسبب إنه ظروفنا المادية كانت صعبة، فكان لما المصروف تبع الشاب أو الولد يكون 10-15 فكان أنا مصروفي 5. فأنت علشان تدخن راس أرجيلة من هذول فكان لازم يومين في المدرسة تكون بدون مصروف. في هذا الجيل أساسا إنك أنت تأخذ يعني خبزة لبنة ولا زعتر من البيت هذا يعني زي الفضيحة. ليه؟ بيكون الشباب والكل هيك يعني يروح على الكيوسك في الاستراحة، هذا بيشتري مثلا فلافل، هذا بيشتري شاورما، فبتفضل انك ما تاخذش من البيت شيء ولا تتبهدل هاي البهدلة. فعلشان انت تدخن راس الأرجيلة معناها انت يومين في المدرسة من دون اكل. فلما كانوا الشباب يروحوا يسهروا على هاي الخيمة وتقريبا ليلة بيروحوا، فكان انا لازم في مش كل ليلة اخذ أرجيلة بل كل ليلتين مرة، علشان أنا 5 شيكل 5 شيكل أجمع 10 شيكل. أول مرة أنا أخذت الأرجيلة سحبت يا عمي ما فيش طعم، يعني لا طعم حلو ولا طعم سيء، بس بدفع ثمنها ايش؟ بدفع ثمنها يومين بالجوع بالمدرسة. فلما المرة اللي وراها اخذت ترجيلي يعني بدأت اشعر اني انا كل هاللي بصبره في المدرسة ملوش مقابل، يعني بستطعمش في شيء، بس بتقدرش هم باخذوا اراجيل وانت ما تاخذش، يعني بتبين هيك قدامهم. فيوم على يوم بدأت احس انا انه هذا الموضوع بصب في هيك سراب. فبدأت افكر بشيء، انا ليه بجوع في المدرسة؟ أنا ما أكل لمي إنه تحط لي لبنة أو دكة واللي يصير، بس المصروف اللي أنا باخذه اللي هو 5 شيكل كل يوم ما حطوش كمان على الأرجيلة. إيش أعمل فيه؟ أحطه على جنب توفير يعني. لكن برضو مثل ما إنه صحابي بحطوه على المزاج والكيف، برضو أنا أحطه على المزاج والكيف، بس بشيء حاسه، لأن أنا مش عارف أحس مثلهم الأرجيلي، يعني هم حاسين إنهم بنبسطوا، أنا مش عارف أوصل للبسطانية هاي. وبالفعل صارت أمي تحط لي على المدرسة مرة لبنة، مرة زعتر، مرة تدهن لي شوكولاتة. المهم صرت أنا أخذ الأكل من البيت وأوفر هاي ال5. بس كيف أوفرهم؟ أوفرهم في قلب كنية اللي هي شفافة، يعني عارفين كنية مشروب تكيم عنها اللزقة هاي تبعها وتصير شفافة وتصير تحط فيها انت كل يوم ال5 شيكل. طب ليش هيك؟ لانه الصندوق لما بيكون متواري يعني انت ما شايف شو في داخله بيكون مش محفز، يعني ما بتشوف انت وين وصلت. واهم نقطة في هذا الموضوع التحفيز عشان تستمر. فصرت كل يوم احط ال5 شيكل هاي. مع الوقت صارت بالنسبة الي عادي، هم يأرجلوا وانا احطهم على جنب. بس كان هذا الموضوع جدا صعب لو استمريت انا مع الشباب اروح كل يوم. طبعا اليوم الشباب علاقتي فيهم طيب، لكن فترتها صار حدث اني تزاعلت انا وهم وافترقنا وتقاطعنا. فاصبحت انا احط هاي ال5 شيكل تبعت الأرجيلة على جنب
وأخذ كل يوم على المدرسة الأكل من البيت. مشت الأيام وقراري واحد، إنه هاي المصاري اللي بحطهم توفير هم مش فقط للأرجيلة، هم أرجيلة ودخان. يعني هم كانوا يأرجلوا بعدين بدأوا يدخلوا على الدخان. أنا بالنسبة إلي هذا الكيف اللي اسمه دخان أو أرجيلة مقابله كل يوم 5 شيكل، مهما صار مهما ضاقت أنا بكمل في ال5 شيكل. طبعا مع الوقت بدأت أنا أشتغل، مرة أشتغل مرة أقعد عن الشغل والوضع تبعي صعب. لكن إيش أفكر كنت؟ هذول الناس اللي بتدخن لما بيكون وضعهم صعب بتركوا الدخان؟ اطلاقا لا. ما انا في من اقاربي واللي حوالي بدخنوا، فشايف بيكون اصعب وضع في الدنيا عنده، حالته بالويل، مديون، بس الدخان اهم شيء. فكان هذا قراري، مهما صار انا لازم استمر في اني احط 5 شيكل كل يوم. استمريت من سنة 98 لسنة 2006. فكان بالنسبة إلي إني أقدر من مصاري الدخان اللي بضبها أشتري شيء كبير. ليه؟ لأني لطالما اللي حوالي اللي بدخنوا قالوا لي إنه مستحيل هذا الشيء يصير، يعني هذا هو فلان بدخنش، طيب هو معه مصاري معه شيء. فهي الكلمات كانت بالنسبة إلي كثير تأثر يعني وكثير ثقيلة علي. برضو بنفس الوقت بالفعل أنت بتطلع ملايين الناس مليارات الناس بتدخن وما قدرتش تعمل هيك شيء، وبنفس الوقت برضو ملايين الناس بدخنوا بس بنفس الوقت ما قدروش يعملوا هيك شيء. فهذا انت يعني حسنتك تكون الانسان الخارق اللي يقدر يحقق من خلال مصاري الدخان وهو بدخنش ويشتري فيها. كان تحدي كثير كبير، ونفسي اول مرة انا اعمل هذا الشيء علشان اثبت انه ممكن. فكان اول شيء بالنسبة الي عملته من الكيف في مصاري الدخان اني حققت شيء نفسي فيه من سنوات. كان من سنوات نفسي اصير غواص، اغوص بالشنوركل. طبعا في بيقولوا له شنوركل وفي بيقولوا له سنوركل، فكان انا نفسي اغوص بالشنوركل. وكمان كان عندي طموح اني اجيب كاياك. فكان اول شيء بعد سنوات بجيبه هو الكاياك وبدلة الغوص وعدة الغوص وبارودي. فكان تقريبا مجمل سعرهم مع بعضهم 11,000. وكانت هاي تجميعتي خلال السنوات من مصاري الدخان. أول مرة هيك مسكتهم وركبت الكاياك كانت فرحة مش طبيعية. ليه؟ لأنه من سراب من وهم. فلما شفت إنه الشيء ممكن يتحقق بدأت أتابع بالفعل أسعار الدخان الجديد، الناس اللي بتدخن قديش بتدخن وكيف بتدخن، مش بالسعر القديم اللي هو 5 شيكل على الماشي على أيام 98 أنا والشباب في الخيمة. فبدأت أحط كل يوم ثمن باكيت دخان 15 شيكل. 15 شيكل هذولا كانوا يعملوا لي بالشهر 450، على سنة عملوا لي حوالي 5000. 5000 هاي سجلت لعمرة في رمضان في سنة 2007. كانت العمرة في رمضان 2500، وكمان أنا أخذت معاي حوالي 2000 شيكل على العمرة مصروف. فبالفعل يعني بدأت أحقق شيء أنا نفسي فيه بالرياضة اللي هو غوص، ويعني متعة بالنسبة إلي. والسنة اللي وراها طلعت عمرة من مصاري الدخان. طبعا ومن هاي اللحظة بدأت أستوعب إنه بالفعل من هاي أموال الدخان أنا ممكن أعمل شيء كبير. شو هو الشيء الكبير؟ قررت إني بدي أطلع سيارة من الوكالة، صفر سيارة من الشركة. وبالفعل بدأت من 2007 إلى 2011 نهائيا ما لمست مال الدخان، وكل يوم أحط كالمدخنين. وفي شهر 5 2011 استطعت بهاي الأموال اللي جمعتها بدل إني أدخن أشتري سيارة شيفروليه من الوكالة. وكانت فرحتي لا تصدق، لأني لم أدفع من جيبي شيء، لم أشعر أني دفعت شيء، كان بده يروح في الهواء وأنا شايف قدام عيني من أقاربي وأصحابي بيرموه بالهواء وأنا جبت فيه سيارة من الشركة. وكانت فخر بالنسبة إلي. والسنة اللي وراها آخر شيء حققته كان حلم بالنسبة إلي من الطفولة، أني أطلع على سويسرا وأقعد أسبوع في واحد من أكواخها. وبعدها أوقفت مشروعي لأني اعتبرت أني تجاوزت فترة اللي الناس بتدخن فيها. يعني كيف؟ يعني الشباب في أي جيل بيبدأوا يدخنوا؟ من جيل 14 ل 25 26، وأنا تماما هيك في جيل 26 27 توقفت في هذا المشروع بعد أن حققت كل شيء بدي إياه. حققت أنا شيء رياضي بيقوي جسمي وبجعلني أتفكر وأنا في البحر، وهذا شيء بحبه. حققت إني طلعت عمرة في رمضان، وكان هذا بالنسبة إلي شيء روحاني. حققت إني جبت سيارة، وبالنسبة إلي كان حلم السنين إني أجيب سيارة من الوكالة، صفر من الشركة، وسافرت على المكان اللي بدي إياه. كان بالنسبة إلي هذا تحدي. إذا أنتم مفكرين إنه اللي حوالي
كانوا يدعموني أو يقولوا لي استمر حسان، قربت راح تعمل غلطانين. أنا أول شخص قلت له إني بدي أبدأ في هذا المشروع، تعرفوا إيش قال لي؟ قال لي سوي أنت بطل. عارفين شو يعني؟ هي مشكلة، هو لو كان بطل أصلا عندنا بفلسطين كلمة بطل لما بتقولها هيك أنت بطل أو يا بطل، هاي تكال للصغار. حتى معلمة المدرسة بتكتب على الامتحان للولد الشاطر، يعني الولد المجتهد، بطل. فهو لو حتى كان لي بطل هي استخفاف، بس هو ما كان لي بطل، كان لي سويها أنت بطل يعني على الآخر استخفاف. لكن أنا بدي أقول لكم شيء عن أقوال الناس اللي ممكن تحبطكم. قبل فترة في الحديقة تبعتنا في البيت عملت شيء حلو كثير، ممكن بعضكم بيعملوا، بس خلينا نركز فيه مليح مليح. شايفين الزبالة اللي عندكم في البيت؟ أجلكم الله، الزبالة وبقايا الطعام وهي الشغلات، يعني مثلا أكلتوا دجاج يظل العظم، الرز الخربان القديم، بقايا الخضار، الأشياء اللي مثل هيك، ورق الشجر. إيش عملت فيه؟ صرت أجمعه عندي في الحديقة هيك في صندوق من خشب، احط عليه شوية مي كل يومين ثلاث واقلبه. تعرفوا ايش بصير سماد عضوي. لما بتحطه على الشجر ثمره هيك بصير كبير، حتى الطعم بصير اطيب. لما بتحطه على الورد هيك بصير الورد بنفش ويعني بكبر وبصير حلو. من الزبالة بنطلع ورد، صح؟ من الزبالة بنطور الشجر وبنخليه مثمر. وكذلك هاي الاقوال اللي بتحاول تحبطكم، هاي الاقوال اعتبروها مثل الزبالة، لكن منها بتطلعوا ورد وبتحققوا اللي انتوا بدكم اياه. اياك تطلع على اللي بقول لك بتقدرش، هو بقيس على نفسه، يعني كل واحد منهم شايف نفسه بقدرش فبقول لك بتقدرش، وبحاول يسقط واقعه على واقعك. اياك ترد، انت ادرى في نفسك شو بتقدر، حط خططك وامشي عليها، اسقط ظروفك وقدراتك على واقعك، ما تخليش حدا يقول لك بتقدر او ما بتقدرش. هذا الفيديو مش بس عن المدخنين او اللي بدهم يدخنوا او اللي بنحاول نقول لهم ما تدخنوش، هذا الفيديو لكل شيء ممكن انت عاكف عليه في حياتك او عاكف عليه في حياتك وانتم مرتبطين فيه، ولكنه سراب لا يقدم لك، مثل ممكن مكياج، مشروبات طاقة، دخان، اشياء مثل هاي. اياك تحط اي فلس في حياتك على شيء ما بفيدك، ما عاش وما انخلق وبعدها امه ما ولدته، اللي ممكن يقعد في ميامي او في جزر الهواي او ما بعرف وين، قصور وحشم، وبرقصوا ومبسوطين وبشربوا ومفنطزين وعندهم يخوت على حسابي أنا، بعده ما انخلق ولا انولد. اللي بده يخلي مزاجي مربوط بلفة وراك أنا بشفطها علشان أهدى، وبعدين إذا أنا ما خدتهاش بتكاتل مع اللي حوالي. وبرمضان وضع صعب مالي، والله هاي الورقة ما سحبتهاش. أنا كحسان مستعد ومستعدين أدفع الغالي والنفيس علشان أنبسط، بس أنبسط كيف يعني أنبسط؟ يعني هاي أنا مزاجي صح، عملت شيء رفعت من مزاجي، خلصت منه، رجعت لطبيعتي، هذا اسمه بسطنية. أعطيك مثال، يعني أنا عندي موتور، لما بطلع في رحلة موتورات برتفع مزاجي، بنبسط، بروح على فندق فيها، برجع للحياة الطبيعية، صح ولا لا؟ صح. أما التدخين فهو أنت كان مزاجك هيك، لما أدمنت على الدخان فتت فيه بدأ ينزل مزاجك كل الوقت، لما بتأخذ السيجارة برجع عادي، انتبه لنفسك، بعدين هيك، بعدين خذ السيجارة برجع عادي. والدليل في رمضان انت حياتك طبيعية، في رمضان شوف كيف مزاجك بيكون، اسمع بعد عني واصل معاي، روح مش مدخن نص، مالك. فانت ايش اصبح؟ ابعد عني، انا مالي مش ماخذ الدخان. بعد الفطور ايش؟ والله سيجارة بتعدل المزاج، ولا بتعدل عادي، عدلته عدلناه، ماشي. بس بعدها بعد شوي ردنا نزلنا. فهمت اللي بدي اقول لك اياه؟ اياك تعطي مجال لحدا في العالم انه يعربد عليك يا اخي، من كل الجهات. كيف ما كستها انت الخسران يا رجل، من ناحية مزاجية انت خسران، من ناحية مادية انت خسران، ناهيك عن ريحة الثم اللي بتنزل الطيور على ارتفاع 800 متر اللي بسببها الدخان، انت كيف ما تطلع، كيف ما لفيتها انت الخسران. ولا شيء فات، لو انت مدخن العمر هذا هو قدامك وماشي الامور فيك. لو انت في جيل الشباب الصغير وخايف انك لقدام تضعف وتدخن، انتوا اثنين على الحالتين اتبعوا الطريقة اللي انا عملتها. اسمع الله سبحانه وتعالى في هذا الباب ايش بيقول. آية سبحان الله مقسمة تقسيم هيك كأنها بتحكي عن هذا الموضوع بالضبط. اسمع: وأنفقوا في سبيل الله
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأنفقوا في سبيل الله. أول شيء هذا المال اللي الله سبحانه وتعالى آتاك إياه، ملايين حول العالم بفقدوا أحبابهم قدام عينيهم لأنهم مش لاقيين اللقمة اللي انت قاعد بتحركها. فأنفق في سبيل الله هذا المال، وشراءك أشياء ممكن تعينك على طاعة الله، ممكن تحسن من مزاجك فتخليك تقوى على العبادة، فتخليك تستمر في طاعتك لله. هذا إنفاق في سبيل الله برضو. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ما في اثنين في العالم بيختلفوا إنه الدخان تهلكة، دمار لصحتك، دمار لعافيتك، دمار لنفسيتك. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ومجرد إنك أنت تنوي هذا الشيء مش إحسان لنفسك. أهم شيء حاب أقول لك إياه، اوعك تتخيل إنه وضعك المادي هو مفروض عليك. المفروض عليك هو الشيء اللي أنت قررته لحياتك، والمستحيل هو فقط اللي أنت قررت ما تعملوش. أصدقائي، بتمنى إني ما طولتش عليكم، مع إني متأكد إنها طولت. بتمنى إنكم تنسونيش من دعائكم، وانتظروني في فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.